بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد نتلر هاب درس تنبوك أرلد سانكولا منال شوريو أحمد حجيسو محمد الفتاوى القارتي خوني أبو لبت إخلصو درس دسان سالت أسا محمد حجيو أبو نشيس جندق باج أرب سؤال جواب جنسا قالقو ونتلتسا غورك أرب درسيدا بيتسون أرلد سانكولا يا رسول الله يا خير كل الأنبياء نجنا من هاوية يا زكي المنسب أبو رب هي بيت بوكي هي سوقي قنباج أرب هي بيهوليش أحزة ويدينغو بيهولاريش نابون نتلتسا بيتسونانا غورك أرل درس هزدا حقيقة دا هي بيت بوكي أورق صلى الله عليه وسلم سلحق سلتبوك بيت قيامة سبقياس محشر دا خلق جندك أنصون جندسان كوميكت ألب هبي بيان هبون بوغيب وهب حقيقة دا تحو بيت دا قريب كتب ستة حديث دا جانب جيرخ ساربوكي وآل السنة والجماعة العلم زباز هبه زبو لفلي الشين أبناني تسوني كيشي سلقاس مراد هباك ألدا أورك صلى الله عليه وسلم الله ثم كويبوك أولارفلي هانيسان نيجي أبي زبوك أرالدا سانكولا حقيقة الدا أورك صلى الله عليه وسلم سل حديث دا جانبوك ويدينانغو قرآن الدا جانبوك ويدينغو جحي الولي زبازو الشيخ زبازو رابازو تلبوك كوسونيجي بوك ولفلي هز أبو رجال برياموي كينيجي كوسوني نتلتا بيت بيتش زي كولفلي ونتلتا جيت هذه كولا نتل خيخ قرور تيزي بيهولارفلي حقيقة الدرات صدال بصور بابي كفر يلدي عند إزاريزي ياكي فسق يلدي تينجي منال شوريو محمد إتسا قالبوكو نتلتسا نتلر درس شون تنبوك أرب ثم تينجي اعلموا نجد الهيلة أيها الفرقة الوهابية أبون هنب نجد كولا تينجي اعلموا أن الفرقة بوك باتلين بيشات هبولغو تينجي أيها أبون خراب ياجي تينجي ركده هج أقو خان باتلين أيها أبون وهب أن الفرقة أبو رب رقم بوكي عرب قاعد أخلبون ثم تينجي إعلموا نجد الحيلة أن الفرقة الوهابية وهابي نزل فرقة حمل على عقيدته المخالفة لأهل السنة والجماعة محمد عبد الوهاب العقيدة الدجال رجل والمانعون من زيارة قبره عليه السلام وقبور الصالحين جدود سنخيج أدولل أورقست صلى الله عليه وسلم است زيارة بيلدسان ويدنا نقولك عدم است زيارة بيلدسان الخون خدور وتوصل إلى نبي أورقست صلى الله عليه وسلم است توصل بيلدسان والأولياء ولزبزدك والتشفع وزدسان شفاعة الله بيلدك عدم الجدود سنخيج أدولل هب وهابي نزول فرقة إنما نشأت بجربجو على مذهب ابن تيمية المذهب الدا ومذهب تلميذ ابن القيم
تينجي مذهب الدقي ابن قيم كولا ابن تيمية تيروك أرو وچنيك متعلم هل كولا أول الجدود سهل مسألة بريجي ضرورة خدورة أرتينجي البونت إزرون جاقا قويت المسألة بتلوهرال بصربة بزوبية العدورة أولي المسألة بيثون شبكو جنديت الله سلحن قيهج أقو ووافقهم الشيخ الأفغاني هزد خرق ثابنا الشيخ الأفغانيس وابن عبد الوهاب تسقي ورشيد رضا تسقي ومحمد عبده يسقي والألوسي يسقي وأضرابهم هزد الثرزقي وهني ترتيب رخصونج منال چره محمد تسهزول عمر يسهل راج إن خلابون أول دا ابن تيمية كولا ويسلقو زمان يسلوك أرو ابن القيم كولا وهزدا خدواج أرو كولا محمد ابن عبد الوهاب محمد بن عبد الوهاب دا خدوراج أرو كولا جمال الدين أفغاني جي محمد عبده جي جلدان چوالا يجي بيتل دا وهباك الدا هلگون تصدق خوك أرو كولا رشيد رضا أبونجي وهسول منار أبون قابل بغازيت هبوك أرب كولا رشيد رضا تسا كنا نيجي الأفكار الخلق الدا هرقلورت إريد إزاروليل والألوسيجي وأضرابهم هزدار الشرالجي نتلت سنوجه تسري أرل درس هزدا بيت سنة أي هزول راج إن أسلو ترتيب أي عمر يسلو ترتيب كين هل تنجي خراج أرل أبون ويبقي نتلته كوچز رقولارو محمد ابن عبد الوهاب هيكولا أزارل دا نسيل دا انتيل الشعب الهجرية ميلاد يبخلبون أزارل دا أنك نسيل دا الشعب أبلب تنجي خدو واج أروكولا محمد عبده ويكولا أزارل دا كينو سيل دا سابقو دا أنت سابلب هجريب ميلاد يب أزارل دا ميكنو سيل دا كيقوال دا إيج أبلب هيكولا محمد عبد الوهاب دا خدو واج أرو تنجي محمد عبده هب نتلتا الحازي كولا ترتيب هل جل زول عمرو يسلو نتلهج أقروك إن تسري رج أرل نق رج أرل تسري نتلتسا هارون بيت سلبشون فإن أردت ديبك لنني لأيها الأخ الفاضل محمد حجي وأسلت إلى سلط أسعف الله عنك الله تدت أسد رأيو أن تعرف الأجوبة لتلك المسألة المذكورة هل رخصر المسألة بز جواب الحازي ديبك لني عن شبه هؤلاء الطائفة هبت آيف هبقو قيسلو شبه باسان هز عدم الزكيزر لجالسان الذين يستدلون بها من الكتاب والسنة جدد القرآن حديث الدسان دليل الرجل الأمة كفور زبزو الحق تلترشت أرل بصور بابزده ويؤولونه على غير محامله جدود سيل جدور باك غوري باك الدي روسي زارول الهل آية تلقي حديث القي دوية الحزبوك أنني فرجع منوسيل إلى شفاء السقام أبو لبت إخلد وشواهد الحق الدي منوسى يوسف نبهاني يسول كولت راية الصغرى في ذم البدعة والمدح سنة الغراء أبون كتاكل دسان ثيك قرب حال دسان كينال دسانغو بيت هزو قاعد ايلدا جيب بيت هزو معناكي غرق قنبو جيب هبجت علي بس هج اقعولاربت اخبوغو ونور الانصاف هلديجي منبالهيلا والمدائح النبوية هلديجي والساوي هلديجي والجلالين هلديجي ساوي هلدبوك عرب تنجي هزو الحق السود قرب جو تيل كلاوبرال ساويا باسا ناقبو سمو نوجه قرآن هبات هزه نوج بالله هزه كولا باسريال تسريقو سل اموموزو زمان يتكابرال ساويا بازده يكي بات آبات إل نسخة بازده تسو پیچات خانه ناقبو سانيكي تسوگي داز بوسيج او تزه بيولي سيدال
والجلالين يلدقي والفتوحات الإلهية أبرت إخلدقي نج بالله نج هلد روسيلا هبكولا جلالين يلدت أدهب ربحاشية والسفر الأسنى يلدقي ونور المقياس يلدقي ودرر السنية يلدقي والفتاوي الحديثية يلدقي وفتاوي الرملية يلدقي وفتاوي الخليلية يلدقي والبغية المسترشدين أبنت إخلده والأجوبة العسلية محمد يعصوب يسقربت إخ الأجوبة العسلية أبن هلدقي والأجوبة الباهية أبن هبقي محمد يعصوب يسقدس سير يسقرب في إثبات شفاعة خير البرية أورقس صلى الله عليه وسلم شفاعة بقيام سبقيث شزبيث الحق القرب والمشارق الأنوار الدقي والتلخيص الدقي وجهد المقيل الدقي وأضرابهم هزدر الثرلقيت أختوز دي نجب الله ترى العجب دود عجب بخير لهزل وتزول بك الريب دود السان إشكالجي إنبوغي إن شاء الله تعالى إن لم تكن مرضك في زمين أي دور انتباتيج أناني لخرانيچسكي الدي سوير ربشون هم كتاكل دسانت أقبرائبو جاق السبقويال نتلدا شاج أوليال خرانيچسكي الدي سوير ربجي سويريج ابجي أوليب ستادياجي هرقوغي ستادياجي نتلد حقيقة تلتغول كينو بولدوزرات خوان رانا تينجي قوس يلدگي مقصة إنلدگي نقرسون قوت يلدگي نتلت سبگي بيت سنان علي أصحاب رضي الله عنه كافور حول روك أرل تينجي حرورية أبو لباك ألدجار الخوارج زوق رضي الله عنه علي أصحاب سويت الله ابن عباس رضي الله عنهما ابن عباس يتسغوزي وعزاهبون نصيحة كون أنتلك أزار قوشي نقوس سراويلانوغو نتلت حقيقة تلدا بوك إنه كوليب كوتسة الحالت إيجا بيش أوغو غوزي تسينجي بيتشيجي كيش أوغو عكس تلدا نتلت تسينجي أزار قوبات إبجوغي بيتسون خود أرالجي غول جاهل زبي شت أدو قمايانجي كلون غولشي قوسي العيب نتلدي باج أولا شين أبوناني نتلد الحازي كولا نتلد حركة باقيزي كولا بشي بوك كاروشي بيت أرم نخلدت أويت إز أبو جهلك أورك صلى الله عليه وسلم حقوال دا أنتسكونو خشوانين أومبوكو دو إسلام دا أحيزي نتلد أولال داقو هل قوسون أرال چورال دسا أرال چي أبو جالگيريتسون أوليو كينو باكلوغو كينو خرانيچسكي كينو أبو ملاتكي هبيج أوغو غولچي خود أرالجي قوسيو دريت يسلعيب نتلدگي بوك أولا أورك صلى الله عليه وسلم مس أبورم نتلدك أوچون تينجي يهودية سو جنازة أسكوسان أولاغو حاو خل جنازة انت اخدال أبيدال يهودية سو بوغين أبو نعودو للا أورك صلى الله عليه وسلم حب نبس بوغيلا جندا خواسر هبيزك اج اوغو جوجا حلد عربين ابون هيل نيت عودي زي كولا حقيقة دا چانچي قوسون انيگي نيت عودي زي كولا شين ابوناني اورق صلى الله عليه وسلم سو امة دا جاني سن چي قوسيل دا نتسخل بوك كرزول ابل امين روساناني مثالة هاغل ابل انسول راك انتيجي بوك ان قيزاملدت هاغل قيزاملد جانيو تسيو نركمان وقانيجي تسيو قوسانيجي هال ابل انسو راك كيم بوك اولي ليك ايش بوك اولي بوك اولاري خيدال هل نتلد الحازي كولا اورك صلى الله عليه وسلم تساقو تساق پاشمانا وك اولي ونتلد ساقي حركة باقي زي كولا بيت سينغو نتلد سا بيان هابون بيتش زبون تينجي أول دروجل باكلوت روجل خرانيچسكيل دي سوريج الهاني بقوقه نتلت سغو بيت أرم نوخلده توريد إزي يغول توريد أوغي نتلت سا رسيل دا سعبه دي اون محتر الشينو جوهبون درسا بسوربانو غوري تلوت هزاره نتلت سا چينجي قيامة سيقوال روسو نت الجنة تلوت هزاروغو چينجي خا كتاكل دا سنسليك أبحالت أبرو چيلان ويه هبوك أولار ويدينغو نتلد الحازي كولا تسوغي بوك كربجو هوق إزا
ჩიტლუინე ბეულარევსი ხეხგო ჰუყიზე დო ჰუყიზე ჟუთლუარევ ზამანიეს ნიტლედა ლაზიკულა მუნქარაბჟო ცუჟუესუთ ბუგინ აბუნ ცუჟუ ჰუყანანი მუნქარაბჟო დო ჰუყარავ ზამანიეს დოლდა გურესლუნ აზარგუ ცუგი დებგი ჰუყიზე ქულა ნიტლედა ლაზიკულა ბეჰულევჟო ადამას და მასლიზე ქულევსი ბეჰულევ ქუცალ ჟოდოცო დოთ უბიტიზე მუნქარაბჟო ჰაბუნ შინაბჟო ჰუყული ბუგუნანი ფარიდაევ ქაკუყიზე ქულა ჟაყა ქაკნიტლეცა ბალებ ქუც ბიხარავ ანანი წერერუ ყარას და ღოз აბილან ჰაბჟუ ქაკგურინაბუნ ვედინგუნიტლეცა აბულე ჰეჟბი ხუმუკ არანი დოz აბილან ჰაბჟუ ჰეჟგურიდამ რაჭახაცინგი ქაკი ჰუყიზე ჰეჟგი ჰუყიზე ცუგიდაბგი ჰუყიზე ყალგი ჰუყიზე ყალქვეგი ჰუყიზე მახაშივქარა ნიტლეცა მასლიზე ქულა ჰაიყათოლ და ბიტ არა ქუცაც ადაბია ქუცაც იმამ ზაბაზ ჩინგი ვარაბუგელ თაყვაბუგელ ალიმ ზაბაზ ბიხი ზაბურა ქუცაც ჟოდოცა ღოთ უბიტ იზე ურხუთლეიგი ჰეჭუგუ ყაიგი ჰეჭუგუ იფრა თაფრით ჰეჭებ ქუცაც ჰებუ ნიტლეცა მასლიზე ქულევჟუ ხალყალდა ჰებ ქულა ცუ ბეჰულევჟუ ჰუყულელ დოლ ცუგი და ზუ ჰაყალუთუგი وهاب شيورا قلدگی نتلدن شازی کولا بکرب ایدئولوژی حقوق ابونگی حقیقت دهت آولارفسی. مثلا سبوسانی هب ایدئولوژی سول آدم چانین ابونگی هت آولارفسی. شت آولارف شگوری سیدال نتلدن شازی کولا اون تیجانی سنبوگه اون تی اصلا خونیتلت سعود چه زبونین ابون گفت آولاری خو کلیسی جانی کلباری چادولت صبح آدستان کانسیزه. الامام غزالی از احیال دباد شله مثال کولا مثال گریبو کسل مثال اونتی امری سزو حد از دبوک اول دوانیم هبیلت اصلا مزبا خوند آولارین قدولو و الامام غزالی از هب جانی سنگو خس حقابیزه کولیلا جنس قواب داروه قون هب کوتا کالدستان شیک مثال بگو اما نیتلت ساقوت اصلا خون حقیزت لوهانانی جانی سخون نیتلت ساقو ساقابیچ اوگو اوت سوسه ارگل دا غوت شوهلا بوکلوشون کلو ممنوع مرغو کننیگی حق قراجو بوکلوبین ابوکه کی ابیله ارگل دا نیتلت شازی کولا غوب کننبگو جندستان بیجولب İsyanalgi, fiskugi, dinatul jahilşigi, kinnabgu, halt ulebugi an zamaniyet, zahiralda hukuni, zahiralda çanin abunitler misal buk ulebsi, çuru kapsu karkalı su çiyasu misal natsi da usarav. Jutlulo natsal çaze, bidat unkeralgi, çugidavgi, غستگی عملی بکومگه حالش عقل اصل بیت ارهانس حکیمس علم اصل بیت ارهانس دوی همشینه بازار شیل قرامگه همشینه دوی گو عقوب شیل قرامگه عکسل دا دود سو چوروکلیال داده چوگی چوروکلیاولی بگیله دوی هم کینه گو تلویز قرآن نیمون چوردیله هب چوروکلیت آسه نبیله هب عرب زمانی اصلیله جال گو هلت آیزه رو گیناون هب بکن گیج افشگو چروکلیاسل کینوگو اخلوگل هیدال دو چروکلی کلا افشست دو جانی بگم هنیره خونوگل بانکال دوره خونوگل کازینبی هنیره خونوگل وین ودوچنیال دوره خونوگل کورا سامز خاطر حریم سول آدمالگی خانق دیزارون او خونی سروگل ریشواتال هنی سخونی سروگل چوگی آزارگو بات آباد ال ظلم بی وزود عقل سنوگل کینالگو هنجی غوب گیت آیج اوگو نیتله غوب چروک لیالدت ادبالم نست آیز بکلون ابون غوب آیلیش غوب آولارو نیتله دا بیخانه هب بیجارب کولبسی سوهارب کولبسی آخیرس القرنبازول سر خنروک ارال قرنباز را خوگه گین دعا بولی بوک ارال منکرات تلگی عیسیان الگی عمیر زمانیش و نیتلده بی خلوبو حقیقت تلده هلسول اصلوگو که چروک لیبت اد بیجیسه هم چروک لیبت نیتلی را خیزه بوک ایچ اوان زمانیش نیتل غوب اون تو دستگی غوب الله دستگی ایچ تلیش ایچ تولار یه بو نیجی هنیستان آبیزه بوکتر هنجی شیب خوگم
ვაჭულა ჰაბარა ყალდასან ციო ბოიბეს ფრავილა ლადინან ყაცანდულა დაბადულა დოციოგუნ დობრა ყალდასან ვაჭულა ცუგიდო დობაიბი ხულა ყაცანდიზა აუგუნ ჟაიზები გირუკულა ცინგი ბალაჰუნ შიბგუჟუ ესლუ ჟოდე ბიჭიგუ ჰეჭელ კინო დე ბერჰილაბუნ დუცუ ფუტბოლას ჰარულე მახალ იაგი ბოიბეს ფრავილა და რაღულე მახალ ჟაიზები რუკულე კინიგი ბალეთ ჰარულელ چینکی خواهیم کل حقیقت دا عقل صبت ارهبت ادرسان خلفت سناریا نتسخلا بجا قصب قویل قصب قصب چوک هبچیر قدسان چیوتلوان حالچیل کاکیز دو دوزی زوزده دو چیر قدسان چیوتلوان حال کاکیز خواه چینکی دوگی زوزده چینکی هدینا نیتلیتا سالا جو بیچولارفلی اسینا بولارفلی واتسينج عم خلق زو مثال جبوك ولفلي ابل امن جراولك هرقرو جل ثمال زو مثال كيناريت اونو جل الحج اوغو سيد خروسي الحج اوغو بيت السرون تلوهرال هبو جا قصب قيات عم خلق زو بوجب احوال حال نتلق بالله هبو نتلد الحازيجي كولب يتينا قيل دا سناق نتلد ثمال زي تربيه جي كيج اوناني یا سال سال سالاری کارگی کن صدق ازگی هرونانی چینگی اسلامی دینی تربیه واسبی تانیگی کج اونانی جهل عرما شهوات لذت از د نقل گریچانانی غلدا ازگی هرونانی نیتله دل هزی کلا حقیقت دا نیتله هز باقی زبولاری ويدينانغو نتلدال هذه كل تسوغي هباك الدسان نيجي أبي زبوك لرب حقيقة تلتا هب انتيجي استباخيج اغبوك إنكاناني هسي قرعو لفلي كيغو كوتسالول تنجي بيتشيغي الهايجي يا كيب غو تصدق هب تاغو تاخليك أبوغو يا تسويا بوغو نيجي مثالات لبوساني تسبسب كولا تشيوك إجنسا أورق صلى الله عليه وسلم عمر الثك حزب رسول وعقيدة إجنسا أهل السنة والجماعة ثل عقيدة ثل أخدس بيتسوق بيان هبوك هب إجنسا حزب رسول ويتلي مثال شبين أبوناني مثال كل محمد سعيد رمضان بوت يس رحمه الله قلبو جب في قصيرة الأول دا يجي كبرى اليقينيات أبورت إخل الأول دا المقيا الإيديولوجيا بزول عدمز جندية جميع مرفجوك قلبوك أنيلا جو هزول مذهب دا تلوهنوك أرو أناني وجنس هذه كلورة جواب الدسانجي كولا نيجي قبيت سلبوك عرب هس أبوني لهذه غزغدين أبيدل تشبعتو جو عرت أنا بسيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم أورق صلى الله عليه وسلم صل عمر الدثوني نابن حقيقة تشبع كولا صيغة المبالغة بك رعارك أنا ودشوي هبي أسلبوك بغلاقول حقيقة دا هبسيرة بيتشارو جيوكي وعقيدة بيتشارو جيوكي هب كان سبب هب انتو دسا تسونا روكي أسلقي ودينانغو تشيوك إنكولا زوقية بكوتسال معنوية بكوتسال جيندا حقيقة الحاروثون والله استقول منوخ زوقية بكوتسال جنسج عمروثون وهدي نوتشيجي كينيجي هبرا قلدي وصولارو مثالة لبوساني سواء عنقو خارو تودينا ثوات سوق أنا نجد سدوستابنا دوسولواس تبقي الإيديولوجيا بزول عدم الجنجوا قوازة ثونوجين راعدال ورين خمون غواساس قوسي زويزي قرينابون غوس أبونا نجد خون قوسي زولا روتيرواس قوسي زولا رجو حسين محمد عريا سوقيقو أروتشيو جنابون الله اسمه نال شورجي وصول
ياكي زوقية بكوتسل أما روكو عدامل مراقبة دشوار الأرال لطيفة دروك أرال أول دروك أرال حبس نفس الدراخر الأرال شيء جال روك أنقط يا دوب كسبية بكوتسل جدودا بيتشيج الشون يا زوقية بكوتسل معنوية بكوتسل طريقة السنوخل دسان جدو بيتشيش الشون تنجي جال أنا خيخ كهوري باقيدال قلبال هيج ابغوت دهب عاقي هروت سباق خونجي بريخ خولب كينيجي هبگی کوچهزه رقولا رو نیتلتا هب نیتل روگه باق الدجانیم خدو بخون منال چورو محمد تسقال بوغو و اما الطائفة الذين هب طائفة قوقا آل السنة والجماعة تثل يثبتون جدود سجزبولل على جواز إنشاده هب أحز به ذلك البيت المذكور هب رخسر بيت يا رسول الله يا بيشنسل أورق يا خير كل الأنبياء كنا نيجي أنبياء زلسيك أو تأسوي الشرو نجينا من هاوية قيامة سقوية بالال دستندور سنش خسر هري يا زكي المنصبي يا جندير درجة مقام الله استتسبه تعدي عنه بات سدوي نابون هبيت أحيز بيون قد إشيبوك ويبوكو نتلتا شازي كل جو ذلك البيت المذكور غب به زبوني لأهل السنة والجماعة العالين زبز يعتقدون هز اعتقاد قابولا أن الخالق الضار جنس كنا نيجي عالم جي بيجارو الضار زرال جي هبولو النافع منفعة جي هبولو المستحق للعبادة عبادة سيجي مستحق هو الله وحده تصح الله كي ولا يعتقدون التأثير لأحد سواه جدود ساعتقاد جابولاري لراكتشي أسهر هبيسي الله قرسي حقيقة تهبيزي جابولارو الله هسكيش أني سيقو شبقو بقولارو بوك كرا مخلوقات بوك إزتهم أنبياء الروك الرسول الروك أولي زبيروك الشيخ زبيروك عالم زبيروك عام وخلق بوك جيجي جوجي مخلوقات بوك تينكي خحوت قمرج أقول بوك الله أسكنغورو نيجو بوك أولار هب بوك كرا بصوربان چيستال أما الله أسكالين قوت إهبي دال سعادة مزي هب كين أبي يجي هسلوت نيجي عخل هرين أبي نتلتا تحزي كل حقيقة تلتهسلوت بيون قوت إبوك أولاربشي قولوا الله وكي نتلر اعتقاد بوك إيقون صدق وأن الأنبياء والأولياء لا يخلقون شيئا هدين قوزل اعتقاد بوك أولى أنبياء أزغي أولياء أزغي الشبق بجولارشي ولا يملكون ضرا ولا نفعا يا مفعتة يا زرالة جدوك الشبق مكسيج إبسي شبق هج إبسي تنجي فاعتقاد المشركين تنجي مشركون ذو الاعتقاد استحقاق أصنامهم جدور قانش الحق هري العبادة والألوهية الله هو الذي أوقعهم في الشرك هبو إلى الشرك الدكيزة رجو وذو الاعتقاد بك أنا غز قانشاز قلين قانشاز هبولين قانشاز القدرات فوقين ويتسوكي داب لا مجرد قولهم عيد سبرعي قريلا ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفا نجد سلهور كل إلى الله استعقل سنقرونين أورهب مجرد أبرعي غزوبك إلى تطسي وهابيو نزبان شولي قوب حبرا قلده تو مشركون از جهادين أبولانين أبون بيت أربوخا مشركون از جابولا نجد سهل الله استعقل سيالدور كل أما هذه قدرة شزبون هذه قوة شزبون تينك الله استسبق خون خراب هذه زرال هبيت شزبون منفعت هبيت شزبون نتلت صحابة رقاس أو رقصوا أمة تلدروك العدم صلى الله عليه وسلم صهيب أبو الله رتدال نتلت صحابة الله استخنقروا نتليق الشيب قويتين أما الله استخلين أبيدال الله استخلوا جيستا سنت الله بحبيزة بيونقود هج ارتدال هبقوا نتلت هذه كل جو فهم يعدون من سواد الأعظم هللا أهل السنة والجماعة تسل عدم الطائفة جدود سي بيت أحبه زبولل
هلوغيل سواد الأعظم هلوغيل عمير السب أورغسول أمة صلى الله عليه وسلم سول يمين الثرقبو سانيجي سعودية الثرقبو سانيجي سعودية الثبت أتلتسوغي دزوقبوغنيجي أما جاني السابة دروغيل أورغسول صلى الله عليه وسلم سول أهلا بيجي أصحاب زوزول أهلا بيجي نتلتا شالا جدود سهل إنكار كولار الركئ وأنه مذهب أهل السنة والجماعة بلا خلاف كيتشوغو ولا ارتياب شكل كيتشوغو لا شيد زيما تسوق قاني غوريلا هيتيناب هل غوريلا روغل سواد الأعظم الثن ولا يصح الأمة أن يكون في الضلالة أمة جيب قوسيال دا إمتي هبلا خاجبوك أولا رجوبو أورغس أبو قصة صلى الله عليه وسلم جندير أمة قوسيال دا تنجي داندي خلاري نابون ولا يخفى هذا لمن له أدنى همة من العقل حباش كويج إلى ذهب عقل بوكوتشيس فضل من العلم علم بوكستسطوك ويكفي لنا دليلا وسندا نتلي دليل ثنجي سند ثنجي علا ما جمعه العالم الفاضل خيري وعلم تشيس داندي هبوربجو القاضي محمد رسول باغانيس محمد رسول أبو علم تشيس باغاني باك هب كولا دارا مرادي سزدا آسكو بخمبوغي باك مولدا حوية سرقات باغانيسا ومسكنا في كودالي جنس عمرت أمية سرقات جوك أرو كوداليو في خصوص إثبات جواز إنشادي هب أحز بيه سل خسلية سل جيبوغي ذلك البيت البيت المذكور جبريخ سرب فما أحسن سبكه هس قرب جيسلو بيت سنسيسلو عجائب سيقو وما أعجب إدراكه في جميع النقول والنظم المنقول هسو نقحنت يسلو عجائب سيقو كنا نيجي نقل بزدقيلة ويدنقو كنا نيجي تنجي نظم بزدقي بحيث لا ينكره إلا متعسفون مقسوغي فناتيك أبون مقيقيوك انجندير قولا كون شارسكوروغو إنكار هستي كولارب هس قرب جلده أو يجي من لا يعبأ في دينه يجي دين سلجندير قارج وشيسكوروغو فلله تعالى دار المؤلف الله سرت سبوغيلا هو مؤلف فس قرب جيسلوق ما أدق إدراكه هسو نقعنت يسلوغو تنجي خمحكان شيلا وأحد فهمه هسو بيتشيسلو غريسلوغو وأكثر إتلاعه هسو وكيسلو عمرشيغو حيث أمات القناع جنس فردو إنابورب عن وجوه تلك المسألة هي مسألة يسلول إشكال الجنس أسا إنارورو وأزال عنا نتلدسجي إنابورو كلما أشكال علينا نتلي إشكال سنتلوان شنبجو وأجاب لها على وجه تقير به أعين أهل المعرفة الله سلب أعلو يسلول بير عرس ولب كتسا جنس جواب جيتلورو وديانة دين سول آلو يسلوغي بير عرس ولو كوتسال وتكلح به ودين سول آلو يسلوغي بير عرس إذا بلو كوتسال وتكلح به وجوه أهل الضلالة والشناعة قوس يسلوغي كوش يسلوغي آلو يسلوغ همرغي جنسا تنجي جعير هبلو وتنشرح به صدور أهل السنة والجماعة أهل السنة والجماعة تلثل كرنجي هلد السنعة إلثلو وتنجرح به نحور أهل البدعة بدعة يلثل أهل يلثل كرندر ونجي ثلو كتسل فجزاه الله عنا الله سيسي جزاه بك نتلدسا بأحسن ما يجزي به الكبير عن الصغير قديس هيت إنس هبول الدساقي سيك الدلثون والله لقاه ضيرا الله سيستدانت كوشليجي أزي هبوكي جيلا ولا عمري جندير عمري الضحكي أن هذه الكراسة هب قرب جهلت الحقة الكراسة قرب تترات كلها هتئينة بتإيش يفتخر بها العالمون العاملون المتصلر العمل هبول العالم زبي جندل سنج حلل السالمون عن العجب والكبر والفخر والرياء عجب رياء الدسان جوحي الدسان اتصل علم زبي جندل سنج حلل ويتعسف به المضلون السقيمون أهل البدعة والنفوس پشمال تزگی پشمال سول هلدل سون قصر العدم الانتر البدعة سول أهلو إلى ويدين قول نفس هزول تنجي خا أهلو جيلة جوحر النفس هزول
ولا ريب شك يجو أنها كنز من كنوز هبوغي خزينة باسنجي خزينة ودرة من الدرر جوهر از سنجي جوهر في الصدق والمقال في الصدق والمقال ريت أخيالتكي كالهيالتكي هذا ما عندي هابو جند أسكو جو في هذه المسألة مسألة عند إمعان النظر بالله محكنة خدوب وتدقيق الفكر فكر جنس محكنة خدوب والعلم عند الملك العلام شيء الله استأسكو والسلام الله سو السلام تيجي وأنا دونجي الفقير الحقير فقير وحقير الله سو رحمته دي حاجته الله ستسوي عدوانه بلا شيء الشبق قريو ابن البدوي أحمد حجي سواس محمد كل القارتي خونيسا حرر جنت سيب تشرنوي كالدسان تشيستوي كالدبوساني لا أنت إلى تشوابل ربيع الأول شل أزرل دا شامنشل دا أنقوابل سنة اللهم وفقنا لترك شهوات التيل دوتسا نجي توفيق وهجر المأنوسات نج جند روحون شراب نفس جند روحون شراب جو تيل توفيق آمين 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 أزرل دا إيش نسيل دا شابقوابل أزرل دا إيش نسيل دا كيقو دا أنت إلى إيش أبلب هل سنباز خارب كولا هاب كغات حقيقة دهاني مناوشر محمد سرخسول هاب كراسة هيت إنا قرب محمد رسول باغانيسا جو كدال عمر هبولو وكارو هس قرب نيجا قشوش وخلبوغو هب بوغز هب تسوغي دازو قشوز أبلين أبونجي وهب تنجي موضوع تماسي أخير هبون نتلت نوجه بيتسولل دستان كولا جاقق أربوغي جو نتلت دلت هذه كولا تسوحو مجرد بعيد سب اون طول بيتسون اون تيت أسا أولارفلي نتلت دلت هذه كولا هب اون تيت سون دستان تلو هرب إسلام أسلو تاريخ الدا وسون دستان هب جاققي تلوه لبوغيب تختر زبازو قاعدة عادت بوكولا بوكلارب أنتي خلق الدهورتلوت إبيت أناني مثال لبوساني بنومانية أبون بوكا غريبال أبون بوكا جال حالت أولا سوندا سنهب تلوهرب أبون حازة جودوت سهيلي واكتسينا أبون هلدا دانده دارو باقخيزة ونيتلكيروك إنه بهولاروت أوك أجيج أوغو أنتول بيت سوليثون وأنتيالو زرالالو بيت سوليثون دوب اونتی سون دستان جیب تلوهوله بوگب ابون اسباب از دستان نیتلکی غفولشون چنگی نیتلر مثال کولت اوک اچچ اوگو پجرنی ماشین لین رچ زبول چعازو مثال نیتلر دگی تاج اوگو گاز غازه و نیتلر دگی تاج اوگو توک سون کزه بیزه گاز کی توک کی بوگب عن زمانیت اکخرا باک alde برلب نتلدال هذه كولا هبوك لوكسون كولا رفلسون كذا كناني نتلدال هذه كولا أصلو سندسان هبكلو هرب أبون كيا بلبجي نتلدال هذه كولا سيف الله قادي قدس سيريس مكتوبة تلدا قالب نيجر نصيحة وجو كي قادانس إلى قابلب كي قادانس إلى شوابلب كي قادانس إلى أنتلابلب سترانيتسا جاقاسب قويات كنا نيجي متعزة بزجيت سالارزجيت ساليزة كولي نابون كناز قد ساليزة كولا سيف الله قادي يسول قدس سيريسول مكتوبة تلدبوجب هبو جاقاسب قويات كنا نيجي تشياسي قرارب حسن استرس قايد الهسو قدس سيريس جنت سايلة جواب القان روك أنيلا فلانا منكرست دان دي هادين دودين أبون جنسا قالب كولا قدس سيريس هسوك ولا تكتب الأجوبة جواب القاقيلة لما كتبوا إليك هزدو قيقانشي نبجيث فالسكوت عن أجوبة أمثالهم هدين العدم زو جواب سن روت سنشة عين الجواب هبو جيبقوا إلى جواب شافعي يس أبو رضي الله عنه يس جنسا جايل چيگون دعبا قيت هبيج إلى غو جنسا بيرهن گوروگو علم استخونگي هبيج إلى جو غستاسن بيرهن گوروگو ينابون وهبقوا كود سلطانيجي درسيدا محمد سعيد رمضان بود إيس بيت هرب كولا يجي بيتال دا أنجلي چانز دا غورق هل روگه زمانيل
خانيلت اختسويس أورقصو صلى الله عليه وسلم سو عمر يلدسن أبون تينكي كنم نيجي معجزة تلقي ناقيروسون وصول قبت колоният англичанас ყუდუ ჰუდუ აბუნილათ სებე აბუნილათ უკალთ ეკუ ყვაჭებ კინიგი თარიხალდა ჟანიბ ჰაიყათალდა ღო ბიშუნგ უდუბი ანაბუ კიგუნ სადაყ ყიმათეჭებუ კიგუნ სადაყ ცინგი ღოლ ანგლიჩანალ ყვატირიგი უნ ხადუ ცუგიდასკი ყოდულუბუ ღოდინანგუტ ასტა ცინგი დოლ ანგლიჩანალ რათულარუ ჟინდირ ღოლი რეკლამა ბი ჰარიზე تینگی غسخو قلیبوگو هب زمانیت جامعة الازهر الشيخ ابو نوك ارسوقه قلیبوگو هد جندیر هد خلدت سبه دود سلیک ابوگین ابون پریدی سلوی قاین مقدمه غسخو بو سیزیگی بوسون بیشون غرقیه پول کلدره خانیله دختروگه بک alda تو انقیداسن واج علوغو چی قرابیشین قاچ او مصروداسن تخلوبو قرابیشین قاچ این ابولوبو ازهرالو شیخس خدو چینگی غستال هایدال قالاربلی غس ابونیل دوتسین قالبات هیچ اونی الدادن در رد هبوند قاینابون غسی قرانیلا غس خو بتسون قاچ زمانش رکلامشون بوک اینه دنده رد هبون غست خوازه دنده خوازه غدینا غسو غوجی بوک اینه رکلام یلده اولفون از هر اصل شیخ است دنده قناع اول فلان سود اخلده چطور شیبت اخته بگو ابون بالایزه و بگو خدود سینگی غدین غس ابیدال دنده خواین ابون او از هر اصل شیخ است محمد سعید رمضان بود است درسیده بیخیزه ورا کوله غسته غوت خارو چی است سبه روچکا کنی لجینسا دوره چورو کت خلده دندرات قان هب قلمیت چورو کبولاری نبون غستا شنیله سونده جو غست عملوگو ابون نیجه گوتسویس بیت سراب کولا قولت مسا علی افندیسا قدیسا سیرویس ابولانیله هبیت سراب کولا نیجه قولت مسا چی تینگی چود سو آدم از این داغستان دا مقیل ایدئولوژیا بی کانین 50% هل خود ایچ آزاروراب کینیگی 50% هل ایریت ایزی گرونین هل چیوک اینه کولا کوتا کلدستان صدور گوجینسا حالت یابولوشون جینتا جو گوان تیچ اوگوک اینه جینسا دان درخ هابولوگینگی ابون عکسالده غوب جینسا تیبیت ایزابولوشون هبو سيف الله قادي قدس سيريس مكتوبة تلتا قادولك إقادة إلى أنتلاب الاسترانيتسيل ده حسن استرس وسوق قرب سؤال جنس بيان هبون كتبت أيضا دود سيدينجو جنديق قانيلة خفنا نشحن قنا من إشاعة أقواله هي سرعبت إريد إلدالون منكر رسول من أرو الخلل في هذه الطريقة هبت طريقة تلدت أدي رازوال بيخي باج إذا قرينابون بالله الشيب جو أقلب سيف الله قادي قدس سيرس أيها الأخ لديرواتس لا تخف منحنقوك من ذلك هلدسان فإن الله حاصل قد أدعنو الله يؤيدها هبشلها بلا بأهلها هسل أهل يلدسون طريقة الآل يلدسون ما دام المبتدعون يريدون إطفاء نورها بدعاية الأهل رجب عن زمانية هس النور سن كذا بزبوكتون أي طريقة السول وحقيقية دين السول ولو كانت تذهب بأمثال كلمات أولئك هدي دين العدم زرع بزدسون تأسى أولبوك أرب أناني لا ذهبت 1000 مرة إلى الآن جاقت زعان آزرقون خلهب إنانيلا فلا بد للأصح من شان هبو نج عجائب تزاو الرأي سيك أبجوية شان إيش بوك إيش أقوريس هجيلا نيت روك إذا كولا أصح ألثون نيت أصح ألثون روك زمان نيت سندا سوكو حنق إذا كولا رو بيشونكو حنق إذا كاربجو كولا نيت أصح ألثون هج زمان هبيت شروك إن القان عمر أصحاب رضي الله عنه يس سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه يسوق الجنة صاروخ البيت شروك يوجوجي كلو منظر أسكار قتله للمناهز دست سيكون حين قايلة تشمن استسجينامون
هنجي نتلق بالهناني نتل مريد زبيروك إخلابون روجيش نتل قتلول المنازدة ستسيكون حين قوللون تشمانست سجي هيج وهبوك كرستالله حلال في حرام في خلابونيجي ظلم بي هري هرونغوت إخلابونيجي غيبات بوتان خلابونيجي ويتشتسوجي داو خلابونيجي نتل روك إني كولت أتسبس إرغيل دا أسحالون تنجي نتحنقذ كولارو سيكاغو تحو الله سوكاغوروك هبوغو نتلداش هذه كوليجو ونتلداجيش هذه كولا غول الله سو مخلوقة تروكي نتل أسحال هيج إمان خال نتلدات أدت أموليل هبجيك أوشيزري كولارو وديناغو نتلداش هذه كولا نتل كرسوكي كتشسوكي غولغون تعبا دارما قاتسان دارما خال نتل أولبشي سورة الأنعام دا الله سرق سلب نسيل دا ميك قبل آية داندكين ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله نجرك أجيل خامل سن قنشاز الله خابل العدم دا فيسبوا الله عدوا بغير علم هل بيبي خليل الله استخامزه تنجي ظلم هبون عرقوت لي هبون جدر سوق كياس نجرك أجيل نتصدق قنشيل آلو قنشاز دا خامزه بهول بوغونيجي خامولين أبون نجرك أجيل الله استجي أورق استجي دول خميزة أمولشون هرجي نتلدك أشيزر قولارو أمر إنترنت هل دجاني بقولا دعبا قيتصل بحصل دوز أسترزبي كاكون بات أبات إل سورة الهارون أزهارون دوزهارون هبجو كولا يا عقل يلدا يا نقل يلدا يا عدم زو خواد يلدا داندي كولا ربجو هدينان وابروس مسألة بيچولارو هبوش هذه كليجو ايباد شون شينوچي واي فاي حالت اولو شينوچي انترنت هل دجانو يجيتلون خورت حين تبكر كر دعبها بين شب قلت هاي هيك اوچي جاني واجون هب يا تنجيخا عقلش ابولارو نتلدا ياجي دنيا العلم بس نتلدا هب ابولارو اخير ابو نتلدا هذه كلها اخير زمان يلدي اگر صنعان تينجي نتلر مثال بوك تسو أخيل بيت إرهانا سو مثال نتلر دال هذه كل أخيدة سروق حيوان روك أوليسي تسوردو روك أوليسي باتس روك أوليسي جيجي بوشون روك أوليسي نتلر شيوخا قرارب نتلر قرانا نتلر غو خور سرون قازه قرار ما قنيت جانير قواتيري خواديزه غالديجي هزه كولال جيرازه علميب سد كيت نتلت سغو سورون قان عقلي القولال را نتلت سورو تقان هما خط نتلت إشليك بقول أما راه خورجيتون هني بخون بوجه بات إدغو أحتان چيچي دانا خلاپوشك برخانا دوره خونوگه بولتون از دا گنج آره چیز ابون تلوهانا هنی بخونوگه استچینگی خا احتز چیز تلوهانا نتلت الحالة هي بوكي حقيقة دا عقل داهو چيا سولياشو عقل داهو چيا سولياشو نتلت قرآني خورتونيزه نتلت سب علمياش بيچياش حياش هتينا قويل دا سناقه مسلون نتلت سب هدين تونيزه كولا هيج اونا نتلت سابولي جو كولا دعبا قيت فتنة حقيقة دا اولگي آخرگي هسول كي بكيزه بوگه ابون الله استا گورو نيش حلاره الله است نتلي بيچيكي حبولي جو عدم از عدينان اول دس علي پل دس يايل دس شزا محكم گو حبيزه نتلي چوگروك ان علي پل دس عينو دك انصون عينو دس تنگي لامل دك انصون لامل دس تنگي يايل دك انصولا گو كلورتلاو درروتون فتنة بالا سوتلي كارلسونيت هيج اوگروك انه ويبوغو نيجي هانيسان أبيزي قرار أبجو جيب جو أسلو قاعد أبوك أولا جيب جو أسلو تاكتيكا نخ بوك أولا هب نخ حقيقة تلدت سينش هذا بيزي كولا جو خلق الدي هرتلوه جيتلون جنسا تو بازار حازعان الله أسنتلي توفيق يجي تينكي بيت سرم نتلر دا بيت بيت شيزه نتلكي هيج اغروك إنه نتلر مقصان العقل بزكي داهب علم يسكي شت أدل ماكرو يسكي نتلر دا تينكي تسوجو مقيب جو اويلنگي كون
нитлеца олжалги хан, нитледа гут адеги баллахлара чулелун, нитлруге общество дет адеги баллахлара чулелун, адама нитледа саганц изеги харулелун, адама нитледа адрелхан қизарулелунги, нитлеч угурук ине, нитлеца нитлер дарсани тулубу, асиев дарсида нитлеца нуже цали зебук ине шафаат алдасан, حقيقة الدا تيجي هم شفاعت بوجيش القرآن الدرخسون أورق صلى الله عليه وسلم مسو حديث هز درخسون نتلت سنجيعت إدهبون هسلو بيان كذا وهب هراروشي أورق استسان صلى الله عليه وسلم استسان تطفي از أبو قمشرك لون كوليش كولاريش أبونجي بيان هبيزة الله تسونجي هبراي أبيال دسان نتلت درس هني طلبو والحمد لله رب العالمين.